بيقولوا إن الملوك عندهم قلوب من حجر، بس اللي محدش فاهمه إن الحجر نفسه بيتكلم لما بيحب. تعال لما أحكيلك عن قصة رمسيس ونفرتاري، النسخة اللي محدش بيحكيها. في حضارة مليانة ملوك وفي تاريخ مليان معارك، فضلت قصة واحدة كل ما تفتح باب معبد أو تمشي في سرداب مقبرة تلاقيها. رمسيس كان عنده زوجات تانيين، بس محدش أخد مكان نفرتاري. كانت المستشارة والصديقة وست الدولة. الناس تقولك الملك بيبني معبد، بس ملك يبني معبد كامل لمراته ده ما بيتكررش. جنب معبد أبو سمبل العظيم رمسيس بنى المعبد الصغير لنفرتاري. وتعال اما اوريك الجمال. حط تماثيل وقد تماثيلها في نفس الارتفاع تقريبا، وده ممنوع في تقاليد الملوك. الملك بيبقى أطول أو أعلى، لكن رمسيس قرر إن الست دي زيه. ومن يومها المؤرخين قالوا الحب ده مش طبيعي. صورها في النقوش وهي بتضرب أعداء مصر، وده اعتراف رسمي إن الست دي مش مجرد زوجة. كتب على واجهة المعبد نفرتاري التي من أجلها تشرق الشمس. وعشان تحس بالحكاية بعيونهم، ما تنساش أول ما تزور المتحف المصري الكبير تقف قدام تمثال رمسيس ونفرتاري وهم واقفين ورا بعض. هتفهم ساعتها إن الحب الحقيقي بيبان في الوقفة قبل النظرة. في معركة قادش اللي العالم كله اتكلم عنها، رمسيس خرج على جيش كامل لوحده، ولما رجع قالوا إن أول رسالة كتبها كانت ليها. وفي نقوش كتير كان بيكتب ليها جمل معناها أنت سلام قلبي حين تضطرب الأرض. نفرتاري ماتت بدري قبل رمسيس بسنين، بس لما ماتت اتبنى لها واحدة من أجمل مقابر العالم كله في وادي الملكات. لونها أحمر وأزرق وذهبي، ألوان اتعملت ليها مخصوص. تصويرها على الجدران مش تصوير ملكة، صورها بروح مقدسة بتمشي مع الإله. بعد كل الحب والحنين، نفرتاري ما كانتش مجرد ملكة، كانت روح الملك وحكايته الأبدية. رمسيس نقش قلبه على الحجر وعلى جدران المعابد، وترك رسالة للعالم عن جمالها وعن حضورها وعن حب لم يعرفه التاريخ من قبل. لو عجبتك الحكاية قولي في الكومنتات احكي يا نونا، وانا هحكي لك عن تابوت موجود في وادي الملوك وراه أسرار محدش قدر يفكها لحد النهارده.